اخر الاخبار الصادمه اليوم اللي دازت، عارفين باللي المغاربة كياكلوا اوراق مطحونين على شكل دقيق مدعم. رجعوا تفرجوا في هذا الفيديو ورجعوا نكملوا. داكشي دعم القمح اللي كيدي 16 مليون ديال الدرهم، شكون اللي كتمشي هاد؟ راه pas de contrôle. انا كنعرف هادشي، راه كاين اللي كيطحن غير الوراق. راه خص يكون اجراءات ردعيه. راه 16 مليار ديال الدرهم باش نعطيو راه ذاك الدقيق اللي كنديروا حنا شكل الدقيق الوطني، الدقيق المدعم، راه خصكم تشوفوه. راه بعض المناطق راه ما المشكل ماشي في الوراق، المشكل في الفساد اللي كيخسر الدولة الدعم. الدولة كتعطي ملايين باش توصل هاد المادة للفقراء، ولكن اللوبيات وصحاب التجار الكبار كيديروا فيها الغش. علاه ما كنتبعوها؟ شنو قال السيد في الفيديو؟ الاخبار غير جازمه، ولكن كنقولوا الراي ديالنا حنا. عرفتوا شنو هي 16 مليار ديال الدعم؟ هاد الفلوس هادو تقدر تبني لنا 10 المستشفيات الجامعيه، وتقدر دير لنا 1000 مشروع ناشئ للطلاب الجدد اللي كيحلموا بالكرامه المهنيه. شحال من freelancer ترفض ليه المشروع ديالو، انا واحد منهم. هادشي هو الثمن اللي كنخلصوه بصحتنا وبمستقبلنا. خاص الرقابة وخاص المحاسبه، هادشي كيهم صحتك وصحة ولادك. شارك هاد الفيديو هذا باش يوصل صوتنا لكل مغربي.